مخرج العظيم. ضل اسمعها صح؟ ايه بدي اعرف شو العظمه بالموضوع. مخرج اخي طبعا هو يعني فنان اكسبشنال يعني. قلب ممكن تتعامل معه بحياتك هو جورج وسوف. لازم نسمع جار حدنا بالحرش هونيك. ما في شيء، ما عادي في ما شيء. في تدريبات اي تدريبات اي بالون درون امريكانيه قصفت اثبت اكيد انه في انزال جوي من القاعده الامريكانيه. فلت سبوت لايت. ديفيد أوريان صباح كيفك؟ الخير. صباح مين؟ الخير. الحمد لله. مخرج العظيم. ضل اسمعها صح؟ ايه بدي اعرف شو العظمه بالموضوع. مخرج اخي ايه بس انت عندك يعني هي بس تقول مخرج دغري بتركب الكاركتر تبع اللي بيعيط وهيدا. بس انت توتالي اوبوزيت. إيه. بدك ريلاكس، بدك الست يكون مريحة. مع انه ما صارنا كثير قاعدين مع بعض، بس منيح انك لاحظت انا عملت الموضوع. ريسيرش. ايه ليك فكرة انه المخرج دائما المفروض يكون معصب، المفروض يكون في يكون الواحد ان كنترول على الفريق اللي معه بلا ما يعمل لهم قلق، بلا ما يعمل قلق لحاله. يعني depends انت حسب كيف مركب الفريق تبعك، اذا بيقدر يفهم عليك، اذا بيعرف يشتغل على رواق، اذا بس انه فكرة هيدي عنا بالشرق الاوسط خاصة. يعني انا بلشت شغل اصلا، اول ما بلشت شغل كل الدايركترز اللي اشتغلنا معهم نحن، انا كنت عم اشتغل ببرودكشن هاوس، كلهم اجانب. ما سمعت ولا مرة صوت حدا طالع، لانه كلهم عادي بيعرفوا يشتغلوا، جايين يشتغلوا. عنا ما بعرف شو هالفكرة اللي اخدينا، انه الواحد لازم يصرخ ويعيط ويبهدل، يكون بلا اخلاق. ما بفهم يا اخي، والله ما بفهم. ما كمان من الافلام يعني هيك صوروا لك المخرج. عرفت كيف؟ بتشوفوا انه ايه حدا معصب ومنهار وكل الوقت بده يكسر. وشوف يا اخي ما بدها القد ما بدها القد. انت جايين تتسلوا، عم تشتغلوا شيء حلو. اذا كان موتر جو على السات، كيف الواحد بيطلع شغل نظيف؟ بس قد ايه فيك يعني كمان ما بتلاقي يمكن في حدا بياخد ادفانتج انه المخرج مثلا هيك رايق وطيوب وكذا وهيك. فهيدا الشيء انه كمان الممثلين معودين على المخرج اللي بيعيط كمان. ايه اغلبيتهم ايه، بس انه حتى لو كانوا اخذين ادفانتج اول شي ساعتين ثلاثه، بيرجع بيمشي حاله. بيمشي حاله. بيرجع بيمشي حاله. الشغل بده يمشي حكمة ما في كنات. هن بيركبوا شقلة اوقات، بس انه بيمشي حاله. بس لا انا اكيد مع هيدا الاسلوب. يعني كمان انا اسلوبي هيك بالشغل، يعني انه بالعكس بدك تفهم كل شخص وبرواق، تفهمه على طبيعته، مش تفهمه بالقوه. يعني صح، ما يكون مجبور انه يسمع يعني نصايح او يسمع الكومنتس تبعولك. يعني بلس انت عم تشتغل اغلبيه الوقت مع الممثلين يلي هن بيسكلي عم يشتغلوا بمشاعرهم. يعني اذا هن ما كانوا مرتاحين معك على السات، اذا كانوا هن موترين، كيف مستنظر انه نطلع منهم شغل نظيف؟ كيف مستنظر منهم انه يحسوا؟ ما هن كل شغلهم باحاسيسهم. تخيل عمل لهم قلق. تخيل انا هلا نيفا راسك قاعد عم طشطش بيبي شو اسمه، عم صرخ وعم عيط، وانت بدك تركز كرمال تمشي بمشهد. عندك مشاعر بدك تتذكرها، بدك تستحضرها. كيف ما بفكروا بهذا الموضوع؟ ما بفهمون صراحه. ضلوا الممثلين مرعوبين يا اخي. شو شو القصه؟ حسب مع مين شغالين قبل. بيسالوا عندي على السايت بصيروا انه هيك مثل كانوا شايفين شي مخلوق فضائي واصل جديد على عن جد. انت كتير منيح. بس ليك كمان انه بدك تمسك السات مش بس كممثلين. يعني المخرج على عنده مسؤوليه A to Z كل شيء. يعني حكيم نفسي على السات اكثر. ايه لازم يعملوها هيدا كمان، يفوتوها بالميجر يعني كمان عنا، لانه you have to. ما فيك انت في عندك سات، في عندك 45 شخص معك، كل واحد من باك جراوند، كل واحد من نفسيه، واحد واعي قلوة امبارح عشيه زعلان هو صاحبته. يعني في عندنا كل هول الاخبار وجاي كل مشاكله معه على السات. اغلبيه الناس بتفصل، ما بتفصل، ما بتجمع حياتها الشخصيه بالسات. بس انه كتير اوقات انه بتواجه هذا الموضوع، فبتضطر انت انه تعمل شو اسمه مصلح، وتعمل هذا الشخص اللي بده يهتم على بالكل بالوقت. بذات الوقت بدك تهتم بالبرودكشن، بدك تخلص تصوير على الوقت، بدك تراعي الانتاج، يعني ايه. وكلهم حاطين براسهم انه ما حدا بيحل لنا مشكلتنا الا المخرج. طبعا يعني وشو ما قاعد بالانتاج بزتوها لعندي، وشو ما قاعد مع الممثلين بزتوها لعندي، وبالاخر كمان بتنزت علي لو شو ما صار. فايه مسؤوليه جدا كبيره. فكروها هين الواحد يكون مخرج؟ لا ابدا. يعني بيقعد ورا المونيتور وبيحكي وبيحضر. اخي لا اكيد لا، مش هي القصه. طب ليك في شغله، لانه هيدي كمان انا بواجهها، قديش واحد ممكن يكون
مخرج وباك جراوند تقني كتير. يعني بمعنى ممكن يكون طالع مدرج كيف بالجيش بيتدرج بيصير ضابط، بيكون طالع مثلا خي من كاميرا مان دي او بي، وبصير عنده المام وشغف كمان بهيدا المجال. وبتلاقي بصير مخرج بيكون عنده خبرة كتير أكتر من مخرج، بس قديه ممكن يوصل لإحساس المخرج اللي هو ما بيعرف شيء تقني بالمرة. يعني بمعنى إنه في بعض المخرجين تلاقيه خي ما كتير بفوت بالديتيلز، الكاميرا واللانس والإضاءة والشغلة وغير لي الفريم وفوت من هون وطلع من هون، عم بيركز بيكون على القصة بس وعلى المشاعر وعلى التمثيل. قديه هول القصص بيخلطوا على الشخص وحسب دراسته وباك جراونده. وانت من اي نوع من اي يعني خبرتك جاي من اي باك جراوند؟ يعني ما في يكون في عندك مخرج على السات ما بيفهم بكل شيء. اذا انت ما كنت الشخص الفهمان بكل اكتر من كل الاشخاص اللي موجودين على السات you cannot control. مش قصة بس كنترول، انت لازم تعرف انت شو بتقدر تاخد من الايكوبمنت اللي عندك اياها، من الكرو اللي معك، كرمال تقدر توصل قد ما فيك الفيجن تبعك بالاشياء الموجودة او الاشياء اللي انت طالبها. يعني تخيل اوقات انت مثلا عندك ايكوبمنت مهبة وداب بس ما بتعرف تستعملهم كرمال توظفهم للاحساس المتطلب للمشهد. هيدي مصيبة. It's always better إنه يكون الشخص أو المخرج عنده المام ب technicalities ودايما up to date. It has to be up to date. ولا بينسى برجع مع الوقت بتضلوا على الآن ورا مع الديناصورات نقول. لا أكيد يعني لازم يكون الشخص عنده knowledge كافي بكل شيء دخله technicalities بالكاميرات lenses framing ساوند ميوزك، لانه انت بتاخد قرار هلا على السيت من بعده في عندك تشين رياكشن بتوصل معك للبوست برودكشن. مظبوط. فلازم تكون عارف انت شو فيك تعمل. ايه انه لازم تعرف شو فيك تعمل، شو فيك تصلح، شو فيك يعني تغض النظر عن هيدي لانه فيك تحلها هون، او مثلا بدك تاخد هيدي لانه انت رح تزيد عليها بالبوست برودكشن هيدا الشيء كرمال تقدر توصل للنتيجه اللي بدك اياها. اذا ما عندك هذا الموضوع بتفوت بالحيط. مظبوط. تفضل الحيط ما you cannot fix it in post. لا هيدي الموجودة دايما الكلمة. انه هيدي بنحطها هاي عادة بنقولها للكلاينت. ما يهمك ما يهمك فوت بالحيط. بس انا فكرتي انه في اشخاص يعني اكيد النولج كتير مهم، بس في اشخاص بيكون عندهم شغف بالتقنيات بيعلقوا هونيك شوي صغيرة يعني كمان حسب منين طالعين، عارف كيف؟ كمان بيعلقوا انه بالاضاءه، بيعلقوا باللانس، خيي طب ما تطلع وتمثيل وهلا اترك لي اياه شوي انه فيك هيدي التقنيات فيك تزتها على التكنيكال دي او بي او التكنيكال يعني الدايركتور اوف فوتوغرافي او الجافر او عارف كيف انه تريح راسك. وكل ما كبر العمل برايك انه بتصير المسؤوليات محدده اكتر، ولا بضل ضمن يعني خبرتك بضل بتحس انه بدك ضل ماسك السمول ديتيلز؟ ليك ما فيك تغض النظر كومبليتلي عن كل شيء، لو قد ما كان صغير العمل لو قد ما كان كبير العمل. فيه يعني بس يكبر العمل يعني انت عم يكبر معك الكرو، عم يكبر معك الكرو، عم يكبروا معك اللوكيشنز، البادجت، كل شيء. يعني اتس اون هاير سكيل، كله بيجي مع الخبره. ما فينا ننكر يعني انت ما فيك تيجي تكب حدا على سات شو اسمه 2 يونتس مثلا او 3 يونتس يقدر يلقطهم كلهم سوا اذا ما بيعرف باليونت تبعه شو بده يعمل. وبالشيء اللي انت عم تقوله انه في عالم بيركزوا بس تكنيكاليتيز، ايه هودي العالم موجودين. يعني بيكون انه بلش الباك جراوند تبعه تكنيكال بس بحب يكون مخرج وقدر يوصل شو اسمه فرصة انه يكون مخرج. قد ما كان عين هذا الشخص وتركيز هذا الشخص رح يضل ماشي على الباك جراوند اللي هو معود له، يلي هو عنده خبرة فيه. بتاخدوا وقت، ما انه شيء ما حدا مش ما في غلط. ايه ما يعني هو لازم يعرف انه لازم يركز اكتر على هذا الموضوع، وبيعرف انه نقط قوته هون لازم يركز عن نقط ضعفه كرمال يقوي حاله فيهم. عالم تزبط معهم، عالم ما بتزبط معهم. بس it's always better انك تكون جاي من باك جراوند ايموشنال
اوكي عندك احساس عالي للصوره، لكيف تخبر قصه بالصوره، كيف تخبر قصه بالكاميرا. يعني اكثر شيء انا بيستهويني، انا بيستهوي 3/4 العالم بعتقد اللي بيشتغلوا بهالدومين الافلام الصامته. يعني ما في ينحكي، يلي انت بس عم تحكي بالكاميرا. فيك تبكي الناس بس بحرك الكاميرا بالموسيقى اللي عم تعملها مع الممثل اللي موجود قدامك. بس تجي على قصة التمثيل، إذا في عندك شخص كل حياته بس بيركز على فريمينج حلو وعلى ضوء حلو وما بيركز على الممثلين شو عم يحكوا هالأخبار، إيه رح يلاقيها صعبة جدا إنه بس يركز على الممثلين، لأنه شغلته يقشع حلو، شغلته يقشع صح، فبتاخد وقت. وبحبها يعني. وانا انا بصير انا بعرف مين، بس شوف بس كون عم بحضر ميوزك فيديو او دغري ببين معي انه هذا شو باك جراوند من التصوير. ايه بتشوف على شو عم بركز اكثر، الخطيط تبعه كيف راكبه، في يكون مهووس اديتنج الزلمه، حيللها بالبوست يعني. ايه يكون مهووس اديتنج كمان. اوقات في عندك مخرجين بس بحبوا يصلحوا كل شيء المونتاج. مزبوط. طب ليك خبرني عن حالك اكثر. بلشت يعني شفت اعلان لك كتير حلو شو هو الامن الداخلي ولا كان ما تتصور الكامبين. ايه الكامبين كتير حلو. بلشت اعلانات وبعدين انتقلت لتصوير مسلسلات، ومن اكبر الاعمال الحلوه اللي انشهرت فيها هو سيره جورج وسوف، مسيرتي. ضجت الدنيا، وطبعا هو يعني فنان عظيم وفنان اكسبشنال يعني. فالعالم كلها كانت ناطرة هيدا العمل. كنت عم شوف شوي هيك شو الردود الفعل، كانت بوزيتيف وفيها شوي نيجاتيف أشياء انتقادات صارت، بس بشكل عام أصلا خبرني كيف يعني كيف وصلتوا للفكرة، كيف أول شيء كيف اختاروك لهيدا العمل الضخم والمسؤولية الكبيرة. خبرني أكتر عنه. هيدا بعتقد هيدا بروجي يعني أكتر شيء ممكن يعلم شخص بحياته بهيدا الدومين، إنك تكون عم تشتغل هيدا البروجي تحديدا مع أبو وديع. العالم يلي ما بتعرفه لأبو وديع بتجهله عن جد. هيدا الشيء بنقال إنسان شو ما تقول عنه تحكي عنه المنيح قليل، لأنه هلا طبعا في الإيماج المعروف عن أبو وديع إنه مش كالجي وما بعرف شو من هودي موجودين العالم بيحكوا فيهم، وكل العالم بتملح وبتبهر وبتزيد من عندها. أوكي هودي يحطون على جنب. أطيب قلب ممكن تتعامل معه بحياتك بتواضع بالنسبة لمين هيدا الشخص بالحياة، بالنسبة لشو عامل هذا الشخص بالحياة، هو جورج وسوف. وبعتقد ما في حدا من كل اللي بيحبوه واللي ما بيحبوه إلا ما عباله يحضر قصة حياته الزلمة، كيف عاش، كيف بلش، كيف مشي، لأنه كل العالم تسمع ترطيش واحد من هون فبصير تجمعها وتألف عليها أخبار وتزيد وتملح وتبهر. بس the project مثل ما هو نحن عملنا قصة مسيرة اسمه البروجكت، مسيرة حياة أبو وديع الفنية، كيف بلش الفنية. يعني اضطرينا نتطرق لبعض الأمور الشخصية بحياته لأنه بتتداخل طبعا بسياق الأحداث اللي وصلته ليوصل لهون لينتشر كيف شو صار معه بالحياة يعني. بس اللي طلع بالبروجكت هو نقطة، جزء صغير، نقطة لأنه إذا بدك تحكي عن جد قصة حياته لأبو وديع في عندك فيك تعبي شي 60 حلقة دراما كومبليت من كل فاز لفاز، كيف مشي وشو صار معه والقصص يلي صارت معه بحياته اللي ما قدرنا نحطها كلها سوا. طبعا يعني هو كان عم يحكي، هاي خبرك يا ما حد بيعرفها، الانترفيو تبعه كان مثلا يقول أبو وديع والله طلعت من لبنان وصلت على فرنسا، نزلت على شو اسمه على أفريقيا، عملت حفلتين هونيك، رجعت طلعت على انا هو عم يحكي قاعدين انا والبروديوسر حد بعضنا رضا الجو نطلع ببعض انه هودي قديش بده يكلفونا فانه كيف بدنا نروح نعملهم، ما معنا وقت اصلا نعملهم يعني، وكلهم ايبوك يعني كلهم صايرين هود الاحداث عم نحكي نحن 70 80. كنا هو عم يحكي نطلع ببعض نحن انه
اوكي هلا بنشوف شو بنعمل. ليك وين عم ياخدنا على قديش ايه ولا بتتخيل انت انه شخص بهالوقت هاو كلهم صايرين معه، ما عدا احاديثنا انا وياه بالبيت واخباره اللي مخبرني اياهم، يعني كمان ما فينا نحطهم كلهم سوا على الهواء يعني. ف كثير حلو. بس طريقة يعني كيف قسمتوا حياته أصلا ل3 مراحل. وأنا إذا هلأ بتذكر جورج وسوف كمان براسي بقسم له حياته ل3 مراحل اللي أنا اختبرتهم. يعني مرحلته هو وطفل وبس تعرفنا على هيدا الصوت اللي صوت بلشنا نستغرب انه هيدا الصوت الرفيع، الولد مين هذا، حدا كبير مش كبير، بس صوته حلو، بس ضج الدنيا كلها بصوته هو وصغير. انه صار الطفل النابغة صاروا يقولوا عنه الطفل المعجزي، ما بعرف شو بتحطوا القاب وهيك. بهالمرحلة انه بلش ينشهر، بس نفس الوقت صار ينشهر بوزيتيف ونيجاتيف. يعني اذا بتتذكر، هلا انا بتذكر اكبر منك ايه بس انه الاخبار بنعرفهم يعني. ايه يعني يمكن ما خبرك عنهم او حدا قال لك انه بلش ينشهر انه مين هيدا ومنين جاي وكيف طالع وشوية يعني صارت العالم بهيدي الفترة يعني ما كنت متقبل كتير جورج وسوف. متقبلته بس قد ما هو اكسبشن ومهم كانت يعني مش مألوف بالنسبة لها هيك. قصدي مش متقبلته، حبته بس مش عم تستوعب كاركتيره والكاريزما اللي عنده اياها، مش عم تستوعبه. فعم على طول عم بتحط يا نيجاتيف، يا ناس بتعشقه يا ناس تكرهه بهديك الفترة. صح. ورجعت كمان مرقت على المرحلة الذهبية تبعه اللي هو لما كبر شوي صغيرة، طلع من المنطقة من هون برم بيوروب برم كل بلدان العالم يعني. والمرحلة الثالثة أنا عم بختصرهم لحتى أنت تحكيهم. أول شيء كيف قدرتوا تلاقوا الكاركترز، لأنه شيء مش طبيعي، شيء كتير حلو. الأشخاص اللي لقيتهم ما مش عارف منين جايبهم يعني مش بس بالشكل، بالكاريزما وبالتمثيل. هيدا بعتقد كان أصعب شيء بالبروجكت كله سوا، إنه نلقى الأشخاص اللي عم يمثلوا له حياته. الصبي الصغير سليم حايك، برمت الدنيا عليه كورين شلفون كرمال لقيته هي الكاستنج دايركتور. هو رجعنا لقيناه من صبي بطرابلس. اوكي عملت كاستنجز مهبة ودب لا قدرنا لقيناهم. وليك قديش طلع ناتورال الصبي مش طبيعي، وحتى صوته حلو. ايه هو صوته يعني صوت نحن بالاساس عملنا أه. كمان الكاستنج مع الغنى، لانه كيف بدك تجيب حدا يعمل حاله عم بغني هو اصلا ما بيعرف يغني. يعني كان باساس كاستنج انه يكون في عنده ابيليتيز، انه يكون في عنده صوت ان كيس نحن اضطرينا نستعمل له صوته كمان عشان نطلع نسجل اي دي ار كل شيء. تاني فئة عمرية عامر فياض، هو تلميذ جامعة، تلميذ معهد فنون اللبنانية. وأنا أول ما حكينا رودولف عنه للبروجي وطبعا إنه ريسيرش اللي عملناها عن أبو وديع من هو صغير كيف كبر وكيف شكله وتيابه، يعني كان براسي عامر يلعب الدور، لأنه شخص جدا موهوب وحضرت له كتير مسرحيات. أنا بنزل على الجامعة اللبنانية هيك أندر كفر شوف مين في نيو تالنتس طالعين. عفوا اغلب العالم بيعرفوني باسمي اكتر من شكلي، هلا اني بلش يعرفوا شكلي يعني. اوكي. فكنت انزل متخبي، ما حدا يعرفني، حدا ينزل يحضر يعني. كنت حضرت له كذا عمل بالجامعه اللبنانيه وشورت موفيز وهيك، فحطيته براسي. وكان شعرته اصلا كيرلي. انه وقت حكينا لعامر، وقت حكيته دقيت له قلت له بعت لي صوره، هلا طلع قاصص شعره. يخرب بيتك يا عامر شو عملت فيه؟ مش مخبره انا، ما خصه يعني الصبي. لاحظنا الجميل انه نحن من وراء كورونا والاوضاع البلد انقدف التصوير شوي، كانوا رجعتوا له شعرته بيرفكت. قلت له اتركهم انت. بيرفكت. وثالث شخص اللي هو اللي لعب دور ابو وديع، اللي هو اكثر شخص بيشبهه. اوكي فريد توفيق، هو تركي انجأ، بيعرف يحكي عربي. اوكي هون بيرجع الفضل الأكبر كله سوا على التركيز على الممثلين اللي رامي عطله، هو الأكتين كوتش كان معنا كمان. يعني هو لقط الكاركترز من الصغير للوسطاني للكبير. ففريد نحن شو عملنا معه؟ صوته إذا بتسمعه أصلا هو أبدا مش الصوت اللي حضرته أنت بالمسلسل. يعني نحن نحن علمنا فريد كيف يلفظ صح.
هاو تو ليبس يعني ليبسينج لا كله ليبسينج هذا الشيء. ورجعنا رحنا عملنا كاستنج للاصوات، لا ارسينا على جان بوجدعون، وطلعنا انا وجان على الاستوديو، قعدنا كل جمله بجملتها كل نفس بنفسه مع الليبسينج تبع فريد يلي 3/4 الوقت حتى لانه كيف عم يلفظ الاحرف وما بيلفظن اصلا هيك يعني. جربنا قدر الامكان بالتصوير بس ايفنتشلي بدك تخلص تصوير يعني ما فيك تضل، والزلمه هو كمان تعب. ف قعدنا نحن مع جان بالاستوديو ADR شو اسمه الحلقه اللي لعبها فريد، وخففنا له كمان حكي ببارت مطارح كمان نقدر نطلع كريديبل قدر الامكان. هلا العالم اللي حضرت ما عرفت انه هذا ADR الا شو نطرت الجنريك او اللي بتعرف صوته لجان، ما حيخطر ببالها انه معمول. it was huge فظيع. بس ليك اللي بيحضر الكاركترز بحس انه انت يعني هلا انا عم تفاجئ انه انت مثلا الاشخاص اللي دورت عليهم لما عملت ريسيرش عنهم اصلا ما كتير بيشبهوا وصوف، بس لما بشوفهم بالموفي انه لابسين الدور بالشكل بالكاريزما بالحكي. فانا يعني واحد بيقول لا واحد كاريزما جورج وسوف وحكيته مثل جورج وسوف وكذا لقطه، لا انه في تدريب في بروسس طويل عريض. يعني هلا عم تقلي عن الشاب الاكتنج كوتش، لا الممثل عامر فياض، انه خي رجعت شفت مقابله له ما بيشبهه كتير بس ابدا. بس يعني كيف قدر هيك يتحول يعني مشيته مان حكيته كاريزما، وما ضروري يكون كوبي بيست يعني. هلا انه لا اكيد لا، بتحس بس انه بتحس انه هذا ذات الشخص يعني عم بيجيب الكاركتر كتير حلو. كتير وحش عامر، وانا تشوفه انت يعني هذا كاركتر بس بيركب كاركتر الصبي عنده مستقبل جدا قوي. بس هيدي المراحل تاخد قد ايه وقت يعني؟ مثلا يعني خبرني من قد ايه اخذت وقت كاستينج لقيتوا الاشخاص، قد ايه اخذ وقت انك تو ترانسفورم تحولهم بالكاركتر ويتعلموا ويحفظوا السيناريو هالقصص، قد ايه هذا بياخد وقت؟ ليك لو بروجي مشي بطريقه طبيعيه كنت بقول لك بده شي 4 أشهر ل 5 أشهر كاستينج، ومن بعدها شي 4 أشهر تدريب، وبعدين شي 2 تصوير. هيدا إذا عم نحكي بالإيديال بالحياة كيف تزبط عادي. بس نحن لا كنا عم نصور بس دين كورونا بقطعة المازوت بلبنان والبنزين، وما في تنقلات، وهيدا ما في شي يسافر على بيروت، وهيدا ما في يرجع يروح. إيفن الممثلين أغلب الممثلين إذا شفتهم أهله لأوديع مفروض يكونوا نحن بسوريا ما قدرنا نفوت الممثلين على بيروت. نحن كل الممثلين اللبنانيين عم يحكوا سوري. يعني كان الظروف القاهرة اللي نحن عم نصور فيها يعني ما بقى في شو اسمه عصب دولاب ما ركبت بوقتها. صورنا نحن على 3 مراحل. ثورة مرقت الثورة بوقتها ما بقى شيء ما مرق ما مرق الجراد علينا كمان ما بقى شيء ما مرق. صورنا على 3 مراحل. بعتقد كل الكروز تبع لبنان كل الكرويات لبنان اشتغلوا فيه للبروجي. اساس بتشوف الجينيريك بتبلش الجينيريك ما بعد يخرب، بتحس حالك انت عم تحضر شيء ليونيفرسال. كل اغلبيه الكرو بلبنان اشتغلوا فيه للبروجي، لانه هون كان بيزيكلي 3 بروجيات. اول مرحله تصورت لحالها، ثالث مرحله تصورت ثاني شيء، والمرحله الوسطانيه تصورت اخر شيء. هيك كان الوضع تبعنا. بس ان جنرال كلهم على بعضنا كانوا شي 35 يوم تصوير. واصعب شيء بهذا التصوير تحديدا كان مثل ما شفت، لانه ما في عنا مثل الحياة الدرامية عادة نتفوت على لوكيشن بتصور لك هيك نهارين 3 بتخلص انه بلوك كامل. لا هون في عندك ديكور عم بتعمره كله سوا كرمال مشهد او كرمال لقطة. يعني الرك على الارت دايركتورز اللي كانوا معطرين معنا احترق دينهم فيه للبروجي بشكل، بس شفت النتيجة ده طلع حلو. يعني إن كان عبير ولا إن كان نصري هلكو كل شيء إبوك. وأنا كتير نيقة وما بدي شيء يبين إنه فرق سنة لقدام سنة لورا، وتيلقوا زيت الأيتمز اللي كانوا موجودين. يعني حسب نحن عم نصور بالثمانينات، فأنا كل الأغراض لازم يكونوا أغراض السبعينات لأنه هو يكونوا أبديتد هالقد. يعني عرفت كل شيء لورا. سيارات بالسبعين بده إياها موديل 50. وتشوف أنت كانوا يجوا إنه بعض الأشخاص مش الأرت دايركتورز بقى واللي عم بدبرونا الفيكسرز طبعا القصص
ايه ما هيدي السياره شو اسمه لاكوني هيدي كانت لا جوجل هيدي لاكوني هيدي السنه طلعت بعد سنتين من ما صارت القصه تفضل روح جيب واحده مالنا السياره اللي بوقتها بوقتها نعمتهم. كان حلو كتير البروجي بس يا ريت كان بغير ظروف نحن صورنا كرمال تو انجوي مور لان كان في علينا لود ستريس كتير كبير كرمال نخلص ونسلم للشاهد اوريدي كمان تاخرنا بالدليفري شوي انضغطنا بالوقت مش تاخرنا بيسكلي بس انه وما تنسى كمان انت بتخلص البروجي بدك تحضر الابوديه بتعرف ان احنا يعني فتنا ايفنتشالست حياته يعني مش نحن عم نخبر نحن مثل ما بدنا. طب قد ايه ديفيد قديش كنتوا صادقين بقصته او قديش مش انه اكيد صادقين بس قديش قدرتوا يعني تو ريفلكت قصته الحقيقيه وقديه هو سمح لكم كمان بمجال معين يعني ابو وديع قصته غير انه مطرب قصته طويله عريضه يعني بكل المجالات بعلاقته مع حبيبته اللي صارت مرته وبعلاقته مع العالم بالمشاكل تبعوله بالسهر بالفكرة انه عنده معجبات كتير في اشياء كتير يعني قد ايه قدرته وكمان يمكن علاقته بالمخدرات اللي كل العالم مثلا ازت رومر ولا حقيقيه قد ايه قدرتوا انتوا تفوتوا على هذا يعني على الديتيلز اللي العالم بتحبت جورج وسوف على الكاركتر الحقيقي تبعه صح. وهو اسطوره مش لانه بس صوته حلو وصوته رائع بس هو اسطوره كمان لانه الكاريزما تبعه إذا ليجند من كل النواحي بالزبط. يعني مش بس الاغاني انه في عالم كتير غنت بس انه هو از كاركتر واز سكسس ستوري هو ابو وديع غير حالي كومبليت. هو ليك ما كان عنده ابدا مشكله بيحكي عن كل شيء وايفن هو بقلب الدوكيومنتري حكي هو بالبارتي اللي هو عم يحكي فيه قال انه قطعت بواحد باثنين ثلاثه وبنصح كل الشباب انه ما يغلطوا يتعلموا من اغلاطي و it was very emotional عن جد. هيدي بالمسج تبعه باخر حلقه ما كان في داعي ابدا انه نفرجي هذا الموضوع لانه الببليك الكبير يلي عنا مين ما كان عندك اولاد صغار عم فوتوا يحضروا يعني it was mainly sensitive شوي من ناحية وتانيا احتراما لا شو اسمه للجمهور واحتراما لإله ما كتير فتنا in details بس انه حكينا عن الموضوع وبلاس هدفنا كان بهيدا البروجكت انه نحن نخبر مسيرته الفنية يعني كيف بلش كيف طلع كيف راح شو الاشياء اللي تعرض لها during شو اسمه وفي كتير اشياء ما قدرنا نحكي عنها ما كان معنا بقى even وقت يعني قلت لك انه اذا بدنا نحكي the full story we need more than 60 episodes ونحن عملناهم كلهم سوا ب8 منه شيء هين ابدا منه هين بس هلا اول شيء سؤال انت ضروري يعني هذه من ناحيه انت بتعرفها اكتر ضروري انت تاخد موافقه شخص بدك تعمل عنه قصه حياته اكيد لازم تاخد موافقه خاصه اذا على قيد الحياه يعني اضبط انه يكون عم تعمل مسيرة فنان او شخص اذا كان بعد عقايد الحياة لانه ايفنتشلي القرار النهائي بيرجع له. تخيل انت لا بس ما هيدي شغله ما انا هلا هو اضبط معك حق عرفت كيف بس انا اذا بتطلع بالافلام اللي انعملت برا او ما بعرف اذا كلها اخذوا موافقه الشخص او صوروها بتلاقي انه ايش في كمان بتلاقي في تويست شوي صغيره. هلا ما عم نقول نغير فيها بس عم نقول انه هلا انا اذا بقول لك تعمل قصه او اي شخص بده يجمل صورته بشكل عام يعني او بده يكون في ليميتيشن شوي بسرد القصه يعني فهمت عليك بس يعني اذا عنده عيوب ما بده يحكيها مثلا وهي هيدي جماله يعني هيدا مش عم نقول عيوب بس هالاكسبشنز او الاشياء اللي كانت العالم كلها هيك انه تفاجأت فيه بشخصيته باسلوبه بحكيته بمشاكله انه هيدي كمان شغلات حلوه يعني هي صحيح غلط بس انه العالم بتحب العالم تعرفها ضروري نحط لهم اياها كمان العالم تعرفها كلهم بيعرفوهم كلهم القصص يعني خبرناهم 3/4 العالم يلي حضروا ايفن يلي بيعرفوا الابودي ما بيعرفوا كل الاديتس تبع طفولته تبع شو صار معه كيف تعرف على شاليمار يعني هاي جديده كده هودي انه ما بيعرفون هودي كلهم بيعرفون هودي كل القصص بي بيعرفون جاره بيعرفون عمي بيعرفون انت بتعرفون انا بعرفهم بس his life story هودي love story كمان خاصه يعني it was very يعني
في كتير ديتيلز كمان بالقصة خبرنا إياها. هو أول ما تعرف على شاليمار والمشاكل مع أهله ما لقينا مطرح نحطهم. يعني بصير بقى تفتح لهم لحالهم شي 10 حلقات بس قصته وشاليمار كيف تعرف عليه وين راح. يعني قصة خيالية عن جد. يعني حبه لها وقديش قاتل كرمال وصل له، وهي كمان قديش حاربت أهلها. يعني بصير انه عن جد صايرين هول الاخبار. وقال لي ايه صايرين معزدين الحرب بلبنان والحرب الاهليه بين الشرقيه والغربيه وتهريب بالبحر وراحت على انه عم بخبر انا صايرين عن جد صايرين. يعني طب ليه ما طولتوها؟ كانت حلوه تعملوها اكثر. ما كنا، ما بعتقد نحن كنا مستنظرين ايفن هالقد يطلع لنا اخبار. اوكي. والبروجكت از بروجكت انه معموله شورت ليميتد سيريز، ممكن نعمل منه سيزون 2 ممكن لا، ما بعرف. انت ناطرين نشوف شو بتقول إله الأمور. ناركوس الثاني اللي بيجي واحد أول واحد كان أسكوبار، هلا بينزل ناركوس. إيه. طب بعدين رجعت، خبرني عن البروجيكت اللي عملتها. انتقلت على العراق، شو أخذك على العراق قديش تشالنجينج كمان يعني كمنطقة ككالتشر وكيف أنت تأقلمت وأخذت جايزة الهلال الذهبي لأفضل مخرج بالعراق على 2 أخذتها. صح. طيب يعني نجمت، برافو عليك أول شيء. بس إنه شو هالنقلة، تركت لبنان رحت على العراق، وكيف قدرت تنجح دغري يعني أكيد لأنك شاطر، بس كمان في كالتشر مختلف. كيف تقدر تشتغل مع على السات مع أشخاص ما يعني جديد عليك، أو خبرني كيف أخذت هالقرار. like it was a challenge. هوني يعني أنا كنت عم بشتغل MTV على برنامج اسمه عطل عن الحرية. اوكي. استلمت السيزون 7 تبعه مع سمير يوسف. كنا على اخر الحلقات تبع البروجرام. هيدا صورته اول فوت على العراق قبل الوصوف، كانوا ماشيين actually in parallel. سو بيحكيني سليم فارس، بدي اقول له بيحكيني تليفون بقول لي في عندي بروجي بدي احكيك فيه. هو الاكزيكتيف بروديوسر، يعني هو بروديوسر كمان على المسلسل. نزلت اجتمعت فيه، قال لي القصة 1 2 3 في عنا مسلسل الMBC عراق. أنا إيه خصني أنا بالموضوع إنه MBC عراق إنه غير بلد. قال لي حابب إنه نشتغلوا سوا، يعني I guess we can be شو اسمه a very good input على الدراما هونيك. هيدا النص دروس الوضع ولت مينو. فتت أنا شفت الأعمال الدرامية الموجودة هونيك، عملت ريسيرش تشوف إنه what can I add. إنه إذا ما قال لي طعمي أنا هونيك عشان بدي أخذ بروجي ما أزيد فيه شيء. أهلي عتلوا هم، رجعوا ارتاحوا بس عرفوا إنه التصوير بلبنان بس مع الممثلين العراقية. هاي أول سنة، هذا أول عام. فأنه أوكي رواق وبعزين كورونا كمان زي يعني كل شيء كان عم بصير مع بعض. إنه PCR كل جمعة وقعدوا بالأوتيل ممنوع تطلعوا لأنه إنه كسرة. يعني بتفوت إذا حدا من الممثلين سخن خطرنا عندك 15 يوم وقف التصوير، فت بالحيط برمضان. اجوا الممثلين العراقية، تعودنا على اللهجة، قريت النص الفيرسيون اللبنانية منه أول مرة. لا بالتصوير تعودت على شو اسمه على لهجتهم، صرت أعرف الكلمات كيف بيحكوا كيف كل شيء كيف بيعبروا. واكتشفت قد ايه حلو اللكسيك العراقي، قد ايه معبر. يعني نحن قديش ننبسط، انا بنبسط كتير مثلا باللهجه المصريه لانه اتس فيري هيك يعني mouthful of emotions بكل شيء، بعبروا حلو التعبير تبعهم. جيت اكتشفت انه العراقي كمان كتير حلو. وبلس شغل معهم للممثلين العراقيين كتير حلو وبيسلي. وهن قطع بفترة، عم أقولها كذا مطرح، قطع بفترة ركود كتير كبيرة من وراء الأوضاع الأمنية اللي صارت عندهم. وقفت الدراما كومبليتلي، ما بقى في دعم للدراما. يعني هذا الشيء وقفهم عن العمل. وإذن الشيء الجديد منه منفتح كان على السوق الدراما بالدول العربية ولا برا. so basically MBC عراق صار لها 3-4 سنين هالقد جديدة. اوكي. وبلشت انتاجات فوتت العمل الخارجي على بغداد.
رحنا هناك عملنا اول مسلسل. كت بيجيني تليفون انه اكيد نجح المسلسل الحمد لله برمضان. بيجيني تليفون من الاستاذ حيدر النعيمي. هو ما كنت بعرفه انا بوقتها. فانا سكرت تليفون قلت له مين هيدا الشخص. سالت اوس قلت له في شخص اسمه كذا كذا دعاني على شو اسمه. قال لي يلا روح. اوكي تعال خبر اهلي هلا انه بدي اروح على بغداد. وانا مش رايح له مره بحياتي لهونيك ولا بقى. وبتعرف الاشياء اللي بنسمعها عن بغداد بالاعلام هي اكبر بكتير من الواقع. يعني في كتير ظلم شو اسمه للشعب من وراء الاوضاع السياسيه والاوضاع بتعرف هذا كلنا بنعرف بس نحن يعني محصنين نوعا ما بلبنان. يعني هلا عرفت كيف انه ما طالعين من اضرب يعني. ما نحن اضرب ايه بالضبط. نحن اضرب. سو ذس ما حسيت انه في شيء كثير غريب يعني علي. مهم طلعنا بالطياره وصلنا لهونيك. بنوصل على الحفل حراره 53 عن جد اعلى مره. تخيل لابس بدله انت تاكسيدو على شو اسمه على ريد كاربت ب 53 درجه الحراره والايسيات ما عم بيلحقوا كانوا معطلين. وقت بيطلع اسمه انا ما كنت يعني قلت انه مدعو وفي كتير عالم كانوا مدعوين يعني بانه عم يطلعوا الجوائز ما كانوا ربحانين شيء يعني مدعوين كمان جايين من برات العراق. وقت طلع اسمه انا شو مش مجهز انه معقول يربحوا شو اسمه مخرج لبناني بالعراق. انه طبعا اي اعمال عملتها يعني اعمال دراميه برمضان. عمل درامي كان اسمه بديله. اوكي انعرض على امبسي عراق وعلى شاهد. هيدا اول واحد كان ميكست. كان بان عرب لبناني عراقي تصور ببيروت. خلصنا من هذا الشيء رحنا حبوك الجماعه تعال. انا عن جد كتير حبيت يعني اكثر رفقه عندي هلا اني من هنيك. قبل بيومين من ما يخلص مسلسل بديلة انا كنت ناقل على سات مسيرتي لانه كنا نحن من وراء الاوضاع تاخرنا شوي اضطرينا نبلش. سلمت السات للاكزيكتيف بروديوسر. كان معنا مشي كان مشهد طرقات ومطاعم يعني فيري سمبل شو اسمه. طلعت لعند صرت طل بين الستين لا قلعت التصوير هونيك وهون وكملت تغير المنتاليتي. كنا هونيك يعني بعدني براسي عم بحكي عراق انا مع الممثلين مع الولد الصغير كان عرفت كنا بجبال عم نصور. يا الله ملا الايام. خلصنا رجعنا يعني شأنه سلمت مسيرتي يعني سلمت هلا لشاهد. بعد 3 أيام كنت طاير على بغداد على المسلسل الثاني. صار لي 2 ماني نايم. وسفرة بغداد هيدي لم تكن في الحسبان يعني عملت المسلسل الثاني اللي هو المس مكسور اللي انعرض برمضان الماضي هلا. هو مسلسل عن بيئة عراقية. انت عم تصور بالأرياف تبع بغداد وشو بدي خبرك وضع التصوير هناك. يعني ولاد بغداد ما بيسترجوا يطلعوا على المنطقة اللي نحن كنا عم نصور فيها. الممثلين يلي نحن كانوا معنا بحياتهم اللي فيه عم نحكي نحن في عندك أشخاص بال37 سنة أوكي ما بحياتهم طالعين على البعاثة. ونحن وصلنا هيك يعني ما في مشي اجتياح. أتى الفريق اللبناني واجتاح البعاثة. صعبة من ناحية لأن أنا ما بعرفها. صعبة من كذا ناحية. من ناحية لوجستية لأنه يعني ببغداد وبرات بغداد في كتير تشويش. فأنت بتعرف كتير منيح يعني لا وايرلس فوكس رح يمشي ولا شو اسمه بريز دو صون رح نقدر ناخد. يعني حرام عن جد يعني أجيدن فوكس بولرز أوكي دي اي تي مدد شريط ما يعني ما بحياتنا كنا مستنظرين يصير معنا شيء. وانت وين بنص التشويش من التاورز. في تاورز تشويش للبيز البيزات العسكريه والامن مهندس الصوت عبده اسفين يعني اجاد ربه هو واحمد كان بيرشمان معه. يعني تخيل نحن هيدا الفريم هلا هيدا الفريم اوكي عبده كان قاعد هون يعني هذا الفريم هون عبده هون يعني البارش هون حطته واقف هو كله مع كل الممثلين وهو عم بقطش. ما فيك تتخيل يعني ما فيك تتخيل الوضع قديش كان متعب. وما كنا مصدقين كيف نخلص تصوير لأنه أنت هون بدبي لنحسب
بصير معك مشكل بدق التليفون للرنتل هاوس بغيروا لك شو الكاميرا بأرض تاخذها ماكسيموم نص ساعه بتكون عندك مغيره كل شيء. نحن هونيك انضرب سنسر معنا الكاميرا ضلت 3 اشهر يعني استلمناها اخر وحده بدلوا لنا وحده الوايرلس فوكس مثلا انكسر الموتور تبعه. فوكس يا ابو الحبايب اذا فيك فوت على المانيول بقى. ايه ما ايه اكيد صح. تستنظر ليه اخترتوا هاي المنطقه؟ ليه اخترتوا يعني كانت قديش شو اللي بالمسلسل بخليكم انه تكونوا بهالمنطقه هي؟ هو بيئته المسلسل ايه بتحكمك باللوكيشنز. يعني فكرنا نحن اول ما اجى الناس انه يا اخي ليه بدنا نسافر على بغداد بنجيب هالممثلين مثل ما عملنا السنه الماضيه ونصور بلبنان. دن بعتنا حدا يشوف لنا اللوكيشنز كيف هي. دن عم شوف انا هالنخل وهالتراب وهالرمل مش رايحين على بغداد مش رح تزبط يعني. ورحنا لهونيك ايفن اللوكيشنز البيوت بالمنطقه كتير صغار يعني بيوت كتير صغار يعني ايكوالز انه صوره بشعه. نحن بتعرف لا عندك دابث لا عندك شبابيك و اذا في شبابيك دغري من براتها معمر عليها حيطان مسكر. للحمايه من دواعش من الانفجارات من كل شيء يعني امنيا كل البيوت محصنه. الشمس عندك انه عندك هيدا الشباك هون الحيط يلي قدامه هالقد معمر هيك مسكر يعني بلوكت. عندك بس ضوء فايت من هالزروب الصغيره اللي هون واللي اصلا انت ما فيك تضوي فيها. اقعد اخترع يا جورج ريفي كيف بدك تضوي هاللوكيشنز بالاضاءه البيسك اللي موجوده هونيك وشباب الاضاءه عدوا كده وصلوا كهرباء من هون ومن هونيك سحر والله العظيم. يعني ان اللي بيشوف النتيجه اللي طلعت بقول هودي they had a perfect شو اسمه هيك perfect conditions صوروا برواق. لا كانوا عم بيموتوا هيك. بس الحلو انا بحب التشالنجز يعني وخصوصا بكمان مناطق هي اوريدي بتحكي لحالها لو انه تكنيكلي تشالنجينج بس قد ما هي ريل بتطلع منها اشياء كتير حلوه كتير حلو. وهن الممثلين لانه بدك تعتبرها مثل كانه نحن ببيروت وطلعنا على الجبل صورنا شي فوق. فبالنسبه لهم كمان الارياف هي هن كيف اهلهم كانوا عايشين وكيف عايشين مظبوط. ايه يعني كيف جدودهم كانوا عايشين لانه هيدي البيئه اللي موجوده هنيك دغري على ضفاف دجله. هلا الوضع الامني هنيك كمان كان شو اسمه هيك بنقز شوي. كان كل شوي يطلع لنا سوربريز. ايوه ايه ممكن عم نصور هنيك نهار على الطريق مع غسان اسماعيل بسيارته وإذ بنسمع ايه طلع نحن شو هيدا الشيء وين نطالع الصوت وإذ بيطلع لك انفجار حدنا بالحرش هونيك. اوكي هيك مشروم كلاود صغيره. اوكي الامن معنا انه ما في شيء هذا تدريبات اي بالله درون امريكانيه قصفت خليه لداعش حد منيح القصفون لا منيح ما لقوا سيجنال من عندكم من الفوكس بولر. عرفت كيف؟ يا انت ما تشوف لانه كمان خطره انه انت درونز بهونيك عندك 3 اشخاص ببغداد كلها سوا بس من المخولين عندهم تصريح انه يطيروا درونز ولا دغري بتطلع درون ياخذوها بالضبط everywhere. وانت اضطريت تصور درونز ايه في عنا يعني الاستابليشنجز الحلوين تبع المنطقه كلهم اخذين بالدرونز واريح لما تروح على شو ايه نبعتوا المعتر ونيك تطلع الكاميرا وروح. وخصوصا اذا مركب كاميرا غاليه تصور تبعتها تلاقيهم اخذوها. ما في انسباير هونيك الدي جي اي العاديه الفانتوم شو اسمه ما بدنا ناخذ ريسك نطلع رد كاميرا مثلا شو بتروح بتضل رايحه تعال حياتي تعال انزل لعنا بتروح بتضل رايحه يعني تشوف الغبره. حكمت ما فيك تتخيل الغبرة. يعني تليفون هيدا تليفوني أنا قدام المونيتور كنت حطه هيك امسحه احكي ما اطلع بالمونيتور اطلع على هنيك ارجع امسح القد يعني صحيا كمان ما كان الوضع مناسب لكل الكرو اللبناني اللي طلع من هنيك. مش معودين نحن على الغبرة هالقد. اخذتهم شي جمعتين يتأقلموا بين سعلي وبين حساسيه وبين مدري شو. تعرفنا رجلجنا انه انت بتاخذ حبه حساسيه انت شو اسمه بدك فانتولين هيك الوضع. لا تعودنا عليها نحن كمان مرات بيمروا علينا
عواصف رمليه هون. بس ببيروت معنا اياهم المسقفه بتجيك شويه رطوبه وشويه شوب. هونيك السقعه تريبل السقعه اللي بنعرفها، الشوب تريبل الشوب اللي بنعرفه. شو بعد العراق؟ يلا خبرني شو نزل. انت هلا بدبي، شو عم تعمل بدبي؟ لا زياره هيك استجمام. استجمام. نازل مشاريعك رح تكون ببيروت ولا ليك في استلمت نص هلا عم شوفه، عم بقري ممكن يكون تصويره بين السعوديه وبين لبنان. رح نجرب نعمله بلبنان بس في بارت منه رح يكون بالسعوديه ان الله راد. في شو اسمه كمان، في كمان نص تاني عم يتحضر لفيلم، ممكن يكون عم نشتغله لنتفليكس. هيدا قبل المسلسل most probably حسب اللي بيسبق التاني مين. ورمضان الله راد رمضان الجاي كمان most probably مع MBC. بس لحد هلا بعد ما صار في نص كامل يعني كمان نشوف شو وضعنا وايمتى نبلش تصوير، خاصة إذا بنبلش تصوير نحن هاي السنة نلحق رمضان most probably لازم نكون نحن مبلشين بشهر 10 تصوير. طيب ديفيد، في شغلة صغيرة بس هيك أشخاص بيسألوا عنها وخصوصا المخرجين بيكونوا مبلشين وهيك، إنه طب واحد كيف بيوصل يشتغل مع نتفليكس؟ هل هو إنه في واحد يكون عم يشتغل بروجي بيرسونال ويقدمه فكرة، ولا لازم يكون في شركة إنتاج ولا حدا متبني العمل أصلا، ولا نتفليكس تعرض عليهم الفكرة؟ إنه هالأشياء أنا ما بعرفها، بس بسمع فيها إنه فيك تقدم فكرة لنتفليكس وهني يتبنوها. فهولي إذا فيك تخبرني عنه شوي، لأنه بيهموا أشخاص كتير مبلشين وحابين وعندهم طموح يكونوا يبلشوا يعملوا شورت موفيز أو موفيز لتنعرض بنتفليكس. شو البروسيجر وشو الطريقة للشخص يكون عنده هالبلان أو عنده هالطموح بحياته؟ لك في كذا طريقة لتوصل لحياة لشركة إنتاج. فيك أنت أنا personal level to contact them وتشوف إذا بردوا عليك ما لا. عم نحكي هلأ الشيء هيك يعني in a very clear way بلا تمليح وتبهير. أكيد أزبط إنك تكون أنت فايت مع شركة إنتاج already بتشتغل توزيع، عندك contacts تبعها معهم للجماعة بغض النظر عن أي بلاتفورم عم نحكي. It's much easier إنك تفوت throughout حدا already شغل معهم الجماعة أو عنده contact معهم أو عنده production معهم which is the case اللي نحن عم نشتغل عليها هلا. يعني بده يكون الوسيط شركة إنتاج لحتى شركة إنتاج أو موزع. طب ليك بباتر يعني طب كيف تضمن العمل رح يفوت على يعني أنت تصور مثلا ما فيك تضمنه بس إذا أنت الإنتاج بيجي يعني أنت بدك تعمل شورت موفي أو بدك تعمل سيريز، إنه طب معقول أنت يو انفست بهيدا الشيء وما ينقبل بنتفليكس؟ أكيد. وشو بتعمل أنت بتفوت أثبت إنه ما تنتج مسلسل بأمه أبوه كامل يعني إذا بدك تعمل عمول شو اسمه عمول تيزر تريلر عمول تيزر تريلر شي دقيقتين مثلا أنت تتفرجيهم إنه يعني أنت بس تخيل حسب حالك أنت نتفليكس أوكي كم شركة إنتاج فيه بالدول العربية، كم اندبندنت بروديوسر موجود بالدول العربية، كم مخرج عباله يعمل شغل معهم. تخيل بالنهار قد بفت لهم بروجيات ونصوص حساب نصوص مين كل عقلك انه رح يقدروا يقرون هودي ولا الله انه نضحك على بعض. اثبت اكيد انه اثبت اكيد شو اسمه في انزال جو من القاعده الامريكيه. سبوت لايت هاي اول مره بغير الاضاءه، سكرت سبوت لايت سكرتهم حتى هيك ناخد اضاءه مزبوطه بس وقع. شو كنت عم اقول على انه قديش عندهم كميه افكار بتجي وكذا. تخيل في عندك هالقد لود انت كونتنت عم يوصل لعندك مش بس يعني انا سؤالي هو نتفليكس هي يعني one of the distributors، بس اذا واحد بده يعمل شورت موفي اوكي for the sake انه يقدموا على مطرح عكان على فيستيفالز على يعني خدني شو البروسيجر، شو بيعمل انه بيروح بينتج بيقدم، ولا مرات مثل ما انت قلت انه بتقدم فكره بيوافقوا لك عليها بترجع انت بتنتجها؟ حسب ما يعني حسب عن شو اذا بدك تقدم لفستيفالات فيك تعمل انت الفيلم تبعك وتخلص منه تبكله then you pitch it على هود الفستيفالز، وثلاث ارباعهم بيجوا paid كمان
ما حدا بيعمل شيء ببلاش، هودي منهم كلهم سوا. شو فوت بيجوا على بيد انت سبسكريبشن على اوكي الفستيفالات، بتروح يعني تدفع شو لهم بتدفع، بتحط تشترك فيلمك معهم ايه تشترك تشوف يعني نصير eligible. ليستد ايه تصير ليستد إيه. ليحضروه قبل ما ينقوه. اه يعني في فستيفالات كتير فور فري، في فستيفالات انت بتدفع لهم. يو كان فايند ذم عن فيلم فري واي، هذا ويب سايت اوكي، في بقلبه كل فستيفالات الدنيا، كل اوكي فستيفالات العالم. بتفوت لجوا بتشوف تنقي الفستيفالات اللي بدك تنزل على يعني هذا الفيلم. في اشياء فيك تضمن فيها الربح؟ شو مفكرون دول يعني، مفكرون عنا هودي تروح مهضومين لانه عم تقول لي في لسته طويله عريضه، قلت بركي لا ما حد علمي. هلا في فستيفالات انه بلوشي يعني ايه بلا طعمه. ايه هذا بيعملوهم بيتسلوا فيهم هيك يعني، طالع بس تطلعوا مصاري. بس انت انه يعني when you research you can aim اي فستيفالات بدك انه شورت كورنر بكان انه يعني كلهم موجودين هونيك. انت عليك تعمل ريسيرش وتنقي وتشوف، يعني ما تدفع شيء على شيء انت مش عارف شو هو. اكيد تدفع مصاري على شيء مثلا واحد قاعد زهقان بالاوضه على اللابتوب قاعد حامل بيبسي هون وحامل شو اسمه برجر وعمل فستيفال. لا يا اخي لا، بدك تشوف حدا عنده تاريخ، تشوف بيجز تبعه، تشوف قبل ما تدفع ليره. وفي عندك كتير فستيفالات فور فري كمان يو كان ايمتى، بس انه مفضل انك تبلش بالبيج هونيك. يعني هلا مسافر انا بكره نازل على بيروت، عم صور، رح بلش احضر لصور شورت موفي، صار لي فتره عبالي اشتغله. و رح نقدمه على فيستيفالات يعني على راد اول السنه، يعني رح نشتغل ونصور ونضبه ونقدمه على فيستيفالات اول السنه. جريت، خبرتني عنه شغله منيحه وحلو واحد يشتغل بروجي يكون فشخل منه كوميرشال، عم بتعبر بس عن الاشياء اللي انت بتحب تعملها وهيك. بس المشكله الانتاج، يعني هي اصعب شيء انه تلاقي شيء يتمول بالنهايه يقدر الحمد لله. بس تكون انت انه بدك تشتغل ويور ويل كونكتد بتضل تقدر تدبر. ما انه ما في شيء صعب بهذا الموضوع. رواق حبيبي، ثانك يو سو ماتش، انبسطت كثير فيك. رجع على دبي، خلينا نشتغل مع بعض. اكيد دبي بتجنن، دبي ذهب لكل شيء، لا تروح على اي بلد او تتواصل مع اي بلد، والانتاج هون صاير كثير مهم، كثير حلو. يعني انا جيت اسبوع، مدد اسبوع تاني على اساس جاي اعمل شي 3 ميتينجز، فجأة صرت انه عم ببرم الدنيا وما بدي فل. يعني عن جد ما إلي قلب فيلم من هون، وسبيشلي انه كل الاشخاص يلي انا بحبهم نقلوا لهون. يعني كل الاشخاص يلي I invested a lot of time in my life. تعرف العالم اللي قريبين صاروا عليك، والعالم اللي اشتغلت معهم 3/4 رفقات اللي كنت اشتغل انا وياهم نقلوا كلهم على دبي، وانا بعدني حزك وزك عم طير من وين. ف ليك منه مشروع بعتقد بعيد. most probably بس خلص تصوير هود الكام بروجي اللي عنديهم هيدا السنة it would be the next step انه انقل لهون. لانه الحمد لله عنا بالبلد مش مخلينا شيء، مش مخلينا واحد يتنفس منيح. هلا بالانتخابات بلشنا نشوف بصيص امل، بس ما بعتقد التغيير فجأة دغري رح يصير. يعني لانه يعني هود اللي مشلشين عنا بالبلد بدهم وقت كرمال ينقبعوا هن وشلوش. بدهم قبع يعني بس ينقبعوا هن في عندك شلوش اللي ناطرينهم ليروحوا كرمال يركبوا مطرحهم. ايه منه شيء هين ابدا انه فجأة يتغير البلد هنيك. بلس هون يعني خي هون الطبيعي نحن صرنا انت مقدر كمخلوق بشري، انت عواطفك مقدرة. you have everything is available. هيك بيئة حاضنة to be creative، بيئة حاضنة لألك لتعيش. اوكي يعني امنت لك البلاتفورم، يعني ما اقول لك، بس نحن صرنا نشوف الاشياء هاي طبيعيه، صرنا نشوفها انه اوف في انترنت كتير قوي، في كهرباء. خبري طلعت كان عندي ميتينج باسطنبول. هيدا كان دغري من بعد ما رجعت من بغداد. نزلت على لبنان شي كم يوم، طلعت على جورجيا ونزلت على اسطنبول. بوصل على اسطنبول اول ليله بالاوتيل بو عم بنك بنص الليل، ناسي حط التليفون على الشارجر، قلت لين هامي مش في كهرباء. ضربت على راسي، حطيت الشارجر ونمت.
يعني تخيل لأي درجة مم. نحن واصلين من قديش راسنا is consuming energy على أشياء just to be able to survive. This is يعني this is not healthy at all. اكيد يعني you cannot work, you cannot live like that. ما لازم نضيع لنا وقتنا، لازم نكون مفوكسين على الكرياتيفيتي والشغل والابداع مثل شغلك ديفيد. كتير انبسطت فيك. ثانك يو سو ماتش. ميرسي لك حكمة انك جيت على البودكاست وجود لك. ثانك يو سو ماتش. ولك كمان. See you soon. See you. Bye. Bye.